لك مهما زبيب لسي، مهما زبيب لسي، عني وعنك سي، ويلي يا ويلي يا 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 يا. دك ولك كيفك؟ لا العبقري كيفك؟ ولك انت بدك تقلي من وين جايبه لهالقصيده؟ هذا كله من فضلة خيرك عمي ابو سلمى. شلون لو بتسمع المواويل اللي بيألفها ابي الله يرحمه ملك الاسكانيا؟ شو؟ ملك الاسكانيا ابي ورتان عنه انا كار الدولاب، وهي قصة تلحين وتأليف المواويل. ولك الله يخليك الا بعضك، هلا كلكن هيك عباقرة تشتغل معي بوجانتي؟ والله يا عمي ابو سلمى كان بودي، بس انا شغلتين يعني ما بقدر بتركهم. شو هني بوجانتي؟ الشام واللانسة. شو؟ الشام والسيارة اللي بشتغل عليها يعني. تاكسي يعني. طيب حبيبي، ايه شو رأيك نسلمه الفرع اللي بالشام؟ قد ابي البق له الفرع اللي بالشام. ولك انت يا بدك تقلي لي من وين جايبه هالعبقري؟ ولك عيني ربك بشتري تستلم الفرع عندي بالشام؟ ليش في عندكم فرع بالشام؟ قرد عنا بالشام وباللاذقية وبطرطوس وبحلب وبحمص، قرد وبقى اتذكر وين. لك حبيبي نسيت القامشلي والرقة والبوكمال، ولك حتى عندي فرع بقبرص، بتستلم قبرص إذا بدك كمان بسلمك. ها قبرص؟ أنا لهلا بس ما سألتك عمي أبو سلمى، يعني حضرتك شو بتشتغل؟ بالتجارة. خاصة ولا عامة؟ عامة وخاصة. أبو جانتي اوعى تفهم غلطة، أنا بحياتي ما كنت إلا تحت القانون، بعمري ما قحصت فوق القانون. حيجي بقى بوسيها لإيدي، بوسيها بنعومي حبيبي. بحبها شو؟ أنا والله ما قصدي شيء، بالعكس عداك العيب عمي أبو سلمى. لك بعرف يا أبو تكون زعلت مني. لك أعوذ بالله، أنت بينزعل منك، ولك أنت شيخ الشباب حبيبي. اشتغل معي بس سنة تعملك فوق الريح. بدك واحد يكون بده يكون فوق الريح. ولك شو بدك هنا؟ أنا بدي أمي. شو؟ أمي أم النور هلا بكون غليان قلبها علي، يعني لازم روح على الشام. بقول لك الله يخلي لك إياها ويطول بعمرها، بس لو حيته لبيك بينك رايح وتتكسر لك 3 4 صحون. ها حبيبي وداد اعطيني صحن تقلك هاتي. ولي مو تكرم عينك. وحيدر ليك وقت بزته للصحن وبينكسر بتفقع طلقه بالجو. والله ما في داعي للقواص عمي ابو سلمى. وأعوذ بالله، لك أعوذ بالله يا حبيبي. لا تخاف ها. بحياة عيونه لابو سلمى اكسر لك صحن. ايه خلص على راسي. ورجيني تشوف. على راسي. حيو ابو سلمى حيو. هاتي هاتي اكسري لك صحن هنت اكسري. حيو ابو سلمى عمي، شو هاد؟ شو ابو سلمى؟ ابو جانتي ما بعرف كيف بدي اتشكرك، وشكري إلك من اعماق قلبي. بحياة بيك اعطيني بوسي. اي مو على راسي. وكمان انت بحياة بيك تعطيني بوسي. تكرم عينك، تفضل. يا زين يا زين.